بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك خرج منه لينذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معاش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إلي إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين. قال وبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال أخرج منها ومذموما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وأسفل لهم الشيطان يبدي لهما واري عنهما من سوآتهما. قال وما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. فقاسمهما إني لكما من الناصحين فدلاهما بغرور وقلما ذاك الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولهم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيهما تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم ولا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزغ عنهما لباسهما سوآتهما إنه إدراك وقبيله من حيث لو ترونهم إنا جعلنا الشيطان أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أن تقولوا على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه محدثين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حقا على الضلال إنهم اتخذوا الشيطان أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا دينكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم دينة الله التي أخرج لعبادته والطيبات من الرزق للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصا يوم القيامة كذلك نفسر الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم رب الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفون قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في من قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا وقالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يدلون عليهم فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم وما كان لكم علينا من فضل وذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك تجري المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن قوم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا من الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدور من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل من ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله يبغون وجوهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كل بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطعمون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون هؤلاء الذين أكسبوا لا ينالهم الله برحمته ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا هم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء مما رزقهم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا واليوم ننساكم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يحدون ولقد جئناكم بكتاب فضل الله على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون قال هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوا من قبل قد جاءت رسل بينا ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء ويشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل والنهار يطلبه جثيما حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم ضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوا خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا قلت حسابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء وأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربي والذي خبث لا يخرج إلا نكدا وكذلك نصرف آيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قوم فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنزل لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون وكذبوا فأنجينا والذين معه في الفلك وعرفنا الذين كذبوا بآياتنا وإنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تذكرون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم مناذر آمين أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وراءكم في الخلق بسطة فاذكروا لا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا جئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب تجادلونني في أسماء سميتموها وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجينا والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالح قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها ما تأكل من أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبواكم في الأرض تأخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا واذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قوم للذين استضعفوا لمن آمن منهم تعلمون أن صالح مرسل من ربه قالوا إنما بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة بعدوا عن أمر ربهم وقالوا لا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة وأصبحوا في دار جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا وانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيب قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم وأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا في كل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغون عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم انظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسل النبي وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قوم لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قل أو لو كنا كارهين قد افترينا على الله الكذب إن عدنا في ملة بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا إن شاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما قال الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قوم لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دار جاثمين الذين كذبوا بأن شعيبا قال لم يغنوا فيها والذين فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم وكيف آسى على قوم كافرين وما أرسلنا من قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء وأخذتهم أخذتهم وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لمتعنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد إثلاثها أن لو نشاء وسبناهم بذنوبهم ورتبوا على قلوبهم هم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات ما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل وكذلك يتبع الله عن القول بالكافرين وما وجدنا لأكثر من عهد وإن وجدنا أكثرهم لا فاسقين ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه وظلموا بها فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية أنت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثوبان فنزع يده وإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم وإذا هذا فماذا تأمرون قالوا ارجع واخاه وارسل في المدائن حاشرين ياتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبين قال نعم وان لكم لمن المقربين قال يا موسى اما ان تلقي واما ان نكون من اهل الملقين قال القوا فلما القوا ساروا اعين الناس وسربهم وجاءوا بسحر عظيم واوحينا الى موسى ان القي عصاك فاذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك انقلبوا صاغن وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى هارون قال فرعون آمنتم بي قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتم بالمدينة فتخرجوا لتفرحوا بي منها أهلها وسوف تعلمون لو قطعنا أيديهم وأرجلهم من خلاف ثم لو سلبنهم من قالوا إنا إلى ربنا لمنقلبون أما تنتقموا منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وقال الملأ من قوم فرعون تذروا موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ويستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال موسى لقوم استعينوا بالله واصبروا إن الله الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون وإذا جاءتهم الآثنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومعه ألا إنما طائر من الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسخرنا بها وما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم وآيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولترسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوا إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم بالجنب وإنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كفروا كانوا يستضعفون من مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون قومه وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله بغيكم إنه وفضلكم على العالمين وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقدرون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر وتم ميقات ربي 40 ليلة وقال موسى لأخي هارون اخلفني بقومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى البحر وإن استقر مكانه فسوف تراني ولما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا ولما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء وموعظة وتفصيلا لكل شيء وخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأسنا وسأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوا سبيلا وإن يروا لو يسير الغي يتخذوا سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا
بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم ولا يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعد من حليهم عجلا مسجدا لحوان ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوا وكانوا ظالمين ولما توكد من أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما راجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلقتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه ويجره إليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكانوا يقتلوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم نصب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب وأخذ الألواح ثم في نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قوم 70 رجلا من لميقاتنا فلما أخذتم الرجفة قال ربي لو شئنا أهلكنا من قبل وإياي مؤذلكنا بما فعلوا فعلى السفهاء منا إن إلا فتنتك يضل من بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا من في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب من أنشاء رحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون يؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدوننا مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمر بالمعروف ينهى عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا وعذروه ونصروا واتبعوا الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا والذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يحيي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم 12 سباتا وأوحينا إلى موسى إذ استسقى قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل ناس مشربا وذللنا عليهم الغمام وانزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناهم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذا قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها إذ شئتم وقولوا حدة وادخلوا الباب سجدا ونغفر لكم خطيئاتكم وسنزيد المؤمنين وبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم وأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون واسألهم عن القرية التي كانت آذنة البحر إذ يعدون في السبت تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يستنبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لما تعيذون قوما إلا مهلكهم ويعذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به وأنجينا الذين أولوا السوء وأخذنا الذين ظلموا عذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما أتوا عما نهوا عنه وقلنا لهم كونوا قردة خاسئين وإذا تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم وقطعناهم في الأرض أمم منهم صالحون منهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون وخلف من بعد خلفهم ورثوا الكتاب يأخذون أردا هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإياتهم أنهم مثله يأخذوا أن لم يأخذ بعلم ميثاقا في الكتاب ألا يقول على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه ولدنا الآخرة خير الذين يتقون فلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة وإنا لا نضيع أجر المسلمين وإن تقنا الجبل فقومهم قال كأنه ذلة وظنوا أنه مواقع
واقعهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذا أخذ ربكم من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدتهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى وشهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعد فتهلكنا بما فعل المبطلون وكذا نفسر الآيات لعلهم يرجعون وأتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغابين ولو شئنا لرفعناهم بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه مثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث اتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا وذي الكذب لعلهم يتفكرون ساء مثلا للقوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون ما يهدي الله الموت ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون لقد أنذرنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لعلهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هو أضل وأولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وذروا الذين يلحدون في أسمائهم سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بها بالحق ربي ويعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون أملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا بما بصاحب من الجنة هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم بأي حديث بعده يؤمنون ومن يضلل الله فلا هادي له ويذرهم بطغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا يأتيهم إلا بغتة يسألونك عن خفية عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب ولا أستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير بشير لقوم يؤمنون هو الذي خلق من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت على حملا خفيفا ومرت به فلما أثقلت دعا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعله شركاء فبما آتاهما فتعالى الله ما يشركون يشركون ما يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعونكم هدى سواء عليهم دعوتهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم من ليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم عين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني ولا تنذرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين والذين يدعون من دون الله يستطيعون نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوا من الهدى لا يسمعوا ولا أدراهم وينظرون إليكم وهم لا يبصرون خذ العفو بالمعروف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مستهم طائفة من الشيطان يذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يكثرون وإذا لهم تأتيهم بآية قالوا لولا جئت بها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربك هذا بصائر من ربكم هدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون وإذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالعدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين ربك لا يستكبرون عن عباده ويسبحونه وله يسجدون.